السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم ابو مصطفى من قناتكم فيروس كلاب الكارة. تحياتي ليكم، تحياتي الناس المشاركة معايا القناة، تحياتي لجميع مربين الكلاب وغات الكلاب في مصر والوطن العربي. تحياتي للجميع، يا رب تكونوا بخير. رجعنا لكم من جديد بفيديو جديد ولا اجدد من كده بيتهيألي هتلاقوا في الفيديو ده، لان فيديو انا النهارده كنت بامانة ربنا، يعني الامانة الكاملة اللي انا كنت هعمل النهارده حلقة الرد على الاسئلة، بس جالي سؤال على الواتساب، واحنا قلنا طبعا ان احنا لو ان اي اسئله جات لنا على الواتساب برضه هنرد بيها كحلقه او في الرد في الاسئله ان شاء الله بامر الله. بس اللي استوقفني في السؤال بتاع الواتساب بتاع الاستاذ محمد عادل، لو هو طبعا مشترك، احد مشتركين على القناه. طبعا السؤال ده اتسال لي كتير، او الموضوع ده يعني عدى عليا كتير جدا في كذا مشترك او كذا حد بيتصل بيا او كذا استاذه اتصلت بيا برضو كذا مره، وكذا استاذ اتصل بيا كذا مره، وكذا حد مشترك بيا برضو كذا مره، وكذا مربي او كذا غاوي اتصل بيا وقال لي على المشكله دي. بس انا كنت ناوي اعمل حلقه بيها مخصصه، يعني غير النهارده خالص، كنت لسه اعمل بيها حلقه قدام او بالنظام اللي انا كنت يعني ماشي بنظام معين او منهج معين في حلقاتي او بالنظام بتاعي. بس لما انا اتلاقيت اللي الموضوع زاد عن حده، قلت لازم اوقف حلقه الرد على الاسئله شويه، والناس كلها طبعا تستحملني، ولازم اطلع وارد على الحلقه دي، او لازم اعمل الحلقه دي النهارده. طب حلقتنا يا ابو مصطفى حلقه مشكله الغواه والمربين الجهلاء، وهنخش معاهم كمان بعض الساده الدكاتره الجهلاء، او بعض الساده الدكاتره اللي هم بيستخبوا ورا كلمة الدكاترة، او اللي هو دكتور، او اللي هو فتح مكتب بيعالج فيه للكلاب البيطرية او الحاجات البيطرية. تمام. استوقفني هذا السؤال مع الاستاذ محمد عادل، مشكلة بتقابل جميع المربين، وبتقابل كمان بالاخص الناس اللي هم مبتدئين في التربية. وعلى فكرة مش مبتدئين بس، ممكن ما اقولش مبتدئين بس، هقول الغواه القدام كمان، او اي حد بيربي كلب لو راح عند دكتور وقال له اعمل تحاليل او اعمل اشعه او اعمل اي حاجه، طبعا هنا المربي او اللي هو بيربي كلب طبعا بيبقى ماشي ورا الدكتور امين. طبعا ده خطأ كبير جدا، وخاصه لما الدكتور يقول لك اللي الكلب بتاعك عنده مشكله معينه وما تطلعش هي ايه المشكله. طب ايه يا ابو مصطفى الموضوع بيختصر في الاستاذ محمد عادل وكذا حد زي ما قلت لحضراتكم اللي هم اتصلوا بينا او حبوا يستفسروا عن المشكله دي، وانا نبهتهم كذا مره بالمشكله دي اللي هي مش موجوده اصلا في كلبهم. طب ايه هي المشكله؟ المشكله عباره عن مشكله الكبد او انزيم الكبد، او الكلب عنده الكبد. بيبقى الكلب ما عندوش كبد ولا مشكله في انزيم الكبد، للاسف الشديد الدكتور يقول له للكلب بتاعك عنده الكبد، او عنده مشكله في الكبد، او عنده مشكله في ارتفاع انزيم الكبد. طبعا هنا يا جماعه مفيش ضمير، مفيش يعني الضمير اتعدم. بقت الموضوع او مجال الكلاب بقت شغل تجاره، وبقت شغل استثمار، وبقى شغل يعني مش عارف اقول لكم ايه بصراحه. ربنا اتغاب الضمير وانعدم الضمير، وخاصه يا جماعه دي روح، يا جماعة دي روح اللي انتوا بتجربوا فيها وبتتكلموا عليها، دي روح ربنا خالقها لازم تكرم، ولازم اللي انت تهتم بيها، ولازم اللي انت ترعاها، سواء دكتور او مربي او اي حد على اليوتيوب بيقول معلومة، او اي حد مربي بيقول معلومة لحد. لازم يا جماعة اللي انت تقول معلومة عن ثقة، وعن ثقة في مجموعة كلاب، مش عن ثقة في كلب واحد انت ربيته، مش عن ثقة انت كنت بتربي بقالك 20 سنة هو كلب واحد برضه، يعني كنت عندك كلب واشتريت كلب وبعته. طيب علشان ما نكترش الكلام في الفاضي، المشكلة هقول لحضراتكم ايه هي المشكلة. المشكلة طبعا الاستاذ محمد عادل عنده كلب مربيه في الشقة، والكلب ده هو فوجئ مرة واحدة ان الكلب خاسس وعضم ومش عارف ايه والكلام ده كله. طبعا عاوز يدي جرعة ديدان، بس مش عارف، حب اللي هو يروح يكشف عليه عند دكتور واتنين، قالوا له اللي هو عنده مشكلة في الكبد وعايزين نعمل له تحليل وظائف كبد. وفعلا تم تحليل للكلب، والتحليل بين اللي الكلب عنده عند الدكتور الاولاني، التحليل بين اللي عنده مشكلة في الكلية والكبد، عنده مشكلة في الكلية والكبد، يعني عمل له تحليل وظائف كبد
والمشكله طلعت بتقول ان الكليه بتاعت الكلب عندها مشكله والكبد عنده مشكله. طيب محمد، الاستاذ محمد، وبالطبع خد علاج واشتغل عليه، بس برضه ما جابش نتيجه. راح لدكتور تاني او دكتوره تانيه بالاخص يعني عشان نخصص، قالت له اعمل تحاليل تاني لان انا مش مقتنع بالتحاليل دي. وفعلا عمل تحاليل تاني، كل ده متسجل على الواتس معايا هنا. وفعلا عمل تحاليل تاني للدكتوره اللي هي التانيه اللي هو راح لها عشان عاوز يشوف ايه الكلب فيه ايه. كان الكلب كان مليان وكان كويس، ومره واحده بقى يخس وعظمه باين. طيب ايه هي المشكله؟ قالت له اعمل لنا تحاليل تانية لاني مش متاكده من التحاليل الاولانيه اللي انت عملتها عند الدكتور الاولاني. فعلا بالطبع عمل لها تحاليل تاني، اتضح ان المشكله مش في الكلى، في الكليه لا، الكليه سليمه بس الكبد او انزيم الكبد مرتفع، عامل مشكله في جسم الكلب. طيب الدكتور الاولاني مع احترامي ليه خطا وبتحاليله خطا، الدكتوره الثانيه مع احترامي ليها برضه خطا مع التحاليل الخطا. طيب ليه يا ابو مصطفى؟ هقول لكم مثال بسيط جدا. لان يا جماعه الكبد بالذات او انزيم الكبد، مفيش حاجه اسمها انزيم الكبد مرتفع والكبد لسه ما اتضرش، دي حاجه ما تعقلش. لما تيجي عند ابو مصطفى اللي هو الراجل اللي هو الفهمان اللي هو الدقدق في الكلب، لما يتقال له الكلام ده مش هتنفع تاكل معايا. ليه؟ لان المشاكل دي كلها انا عاصرت المشاكل دي كلها. طيب يا ابو مصطفى معلش انت فاهم، طب احنا مش فاهمين، طب ادينا المعلومه او الفهم زي ما انت معودنا على كده. هقول لك ليه. لان الكبد هنا لما بيجي يتعب او مشكله الكلب لما يجي له انزيمه الكبد او انزيم الكبد بيرتفع، بيبقى في عده اعراض على الكلب. ايه هي؟ رقم واحد اللثه بتاعه اللسان بتاعه الكلب بتاعه بقه بتبقى مصفره، وما بين الصفار وبعضه تحس اللي طالع منها حته بيضه. يعني اللثه اهي يا جماعه، اللثه دي كلها صباع اهي، بتبقى كلها مصفره، وما بين الصفار وبعضه كده صباع كده بتحط حته تلاقي حته بيضه، وهي الحاز كله اصفر وتلاقي هنا حته بيضه. ده كده الكلب بتاعك داخل مشكله على الانزيم الكبد او مشكله على الكبد. طيب ايه تاني؟ حاجه التانيه والاكيده والمهمه، تلاقي السنان بتاعه الضروس والانياب بتاعته كلها فوق وتحت مصفره صفار شديد جدا. صفار انت لما بتشوفه مش قادر اللي انت تشوفه، يعني انت مش قادر تشوف الصفار ده يعني بتنقشع منه. تمام. ايه تالت وايه رابع؟ الحاجه الاكيده والمهمه اللي تلاقي الجفن بتاع العين من جوه مصفر مش ابيض طبيعي زي اللون الطبيعي او العدسه كلها عسل، لا بتلاقي الجفن من جوه مصفر. تمام. ايه تاني وايه تالت وايه رابع؟ الاهم بقى اللي تعرف اللي الكلب بتاعك اللي عنده مشكله انزيم الكبد او عنده مشكله في الكبد او في الكلى، تلاقي الكلب بتاعك يا باشا العين بتاعته لما تيجي تغمضها كده وتفتحها، بص يا باشا ركز معايا، لما تيجي تغمض عين الكلب وتفتحها، بص عيني فاتحه وقافله زي ما هي اهي. لما تلاقي بقى اللي الكلب بتاعك عنده انزيم الكبد ومشكله في الكبد، بتلاقي اللي الكلب بتاعك يا باشا تيجي تقفل عينه وتفتحها هتلاقيها رفت وفيها تحس اللي فيها هنا ايه، عماص طري جدا وطالع من العين. ده كده يا باشا عنده مشكله في انزيم الكبد. طب ايه تاني وايه رابع وايه عاشر؟ تلاقي الكلب بتاعك ما بياكلش، حركته قليله، هزيل، ضعيف. كل ده بيقول لك انا عندي مشكله في الكبد. تمام كده يا جماعه؟ طيب هنطابق الحاجات اللي احنا قلنا عليها دلوقتي، المشاكل والاعراض اللي احنا قلنا عليها دلوقتي مع الحاله اللي بتاعت الاستاذ محمد عادل. طبعا ادي العلاج بتاع الدكتوره اهو، العلاج بتاع الدكتوره اللي تحت ده اهو، والدكتوره كاتبه له الدواء ده عشان الكبد برضه. تمام كده يا جماعه؟
ما قابلتكش المشكله دي قبل كده؟ طيب هنا بص يا باشا الكلب اهو. ادي الكلب يا جماعه اللي عنده مشكله في الكبد. طب احنا قلنا ايه للكلب لو هو عنده مشكله في الكبد بيبقى هزيل وضعيف. شوف الكلب ديله، شوف حركه ديله، شوف الكلب وقفته عامله ازاي. تمام كده يا جماعه. هنا برضو الكلب اهو. الكلب جسمانيا صحته كويسه جدا، وعن لسان الاستاذ محمد عادل بيقول الكلب بياكل فوق طبيعته كمان. بس الكلب خاسس جدا. طيب تمام كده يا جماعه. عادي قلت له يا محمد ابعت لي صوره للسنان. بص يا جماعه اللثه، بص يا جماعه الكلب بيتحرك ازاي. ادي السنان بتاعته يا جماعه، وادي اللثه بتاعته اهي سليمه 100%، سمراء عاديه الطبيعي، اللون بتاعها الطبيعي. وادي عين الكلب بتبرق، وادي اللسان بتاع الكلب ما فيهوش فيه اي مشكله، وادي الانياب والضروس بتاعته ما فيش فيها اي مشكله. حلقه مهمه جدا، ما تخليش حد يا جماعه يشتغلكوا. زي ما انتم شايفين كده يا جماعه الكلب الله اكبر عليه بيتمتع بصحه جيده. تمام كده يا جماعه. طيب ايه المشكله بقى هنا؟ وادي يا جماعه معلش سوري في اللفظ، معلش يا جماعه سوري في اللفظ بقى، طبعا سوري في الصوره دي. ده البراز بتاعه، ده البراز بتاعه، ده الطبيعي، البراز الطبيعي بتاعه اهوت ماسك نفسه وكل حاجه. طيب ايه المشكله بقى هنا يا جماعه؟ يبقى هنا الكلب ما عندوش ريحه المشكله في الكبد. لما انا جيت اتكلمت مع محمد وقلت له يا محمد ايه المشكله، الكلب بيعاني من ايه؟ الكلب دردشت معاه، لان انا دي بطبيعتي ما بديش اي علاج الا لما بدردش مع العميل او المشترك معايا وبدي على نوع العلاج بتاعه. قال لي يا ابو مصطفى اللي الكلب خاسس شويه كتيره ومش عارف ايه، بس بياكل وبيجري وبيلعب ويتنطط وجسمه ما فيهوش اي حساسيه ولا التبات ولا اي حاجه. تمام. وحتى الدكتوره نبهت عليه ليه ما تدوش ادويه الديدان ولا اي حاجه عشان بتاثر في الكبد، وطبعا عندهم مشكله في الكبد. طبعا لما دردشت معاه مع محمد قلت له البراز بينزل ازاي؟ قال لي ساعات بينزل ماسك نفسه ومش عارف ايه الكلام ده كله، بس الكلب بيعتل وهو بيعمل البراز. دي رقم واحد. رقم اتنين قال لي الكلب وهو بيستفرغ وهو بياكل مره واحده رجع نواه المانجا، وبعد ساعه ولا اتنين رجع واحده كمان. طيب يبقى هنا يا جماعه المشكله في الكلب عنده انسداد في الامعاء، انسداد في الامعاء، مهما ياكل ما بيبانش عليه. عنده نسبه ديدان وعنده نسبه اميبا، نسبه ديدان وعنده نسبه اميبا، وعاوز مطهر معوي اللي هو ينظف، وعاوز حاجات كتير. تمام كده يا جماعه. يبقى احنا هنا هدفنا في الحلقه النهارده اللي يا جماعه احذروا من المربين وغواة الكلاب الجهلاء وبعض الساده الدكاتره الجهلاء. يبقى قلنا وهننزل فيديو ان شاء الله بامر الله باذنك يا رب باستفاقه اكتر من كده كمان في مشكله الكبد وحلها، واللي انت ازاي اللي انت تتجنبها خالص، واللي انت ازاي تعالجها لو قدر الله وهي موجوده في كلامك. يبقى كان هدفنا النهارده يا جماعه اللي احنا بنقول للناس كلها ما تخليش حد يشتغلك، سواء دكتور او مربي او فاهم او اي حد، ما تخليش يبقى انت عندك العقل. احترس من المربين وغواة الكلاب الجهلاء وبعض الساده الدكاتره الجهلاء. مش معنى اللي هو دكتور يبقى هو خلاص العلم بتاعه فذ، لا، الخبره ثم الخبره ثم الخبره هي اللي بترجح والكلام ده كله. يبقى احنا عرفنا يا جماعه، طلعنا بالحلقه دي النهارده اللي الكلب بتاعك لما يكون عنده الكبد اعراضه ايه ونظامه ايه، خلاف النظام ده خالص. تمام يا جماعه. يبقى انتوا كده يا ريت يكون الفيديو ده عجبكم النهارده والمعلومه دي عجبتكم النهارده. يا ريت يا جماعه بعد اذنكم لو الفيديو عجبكم يا ريت تشيروا على قد ما تقدروا عشان الناس كلها تستفاد، عشان الناس كلها تبقى عندها الوعي والثقافه وعندها المعلومه، بحيث اللي محدش يشتغلها في كلابها ومحدش اللي هو يعمل
ازعرينه او يعمل مشكله فزاعه للكلب عندك، او ياخد منك ويحلب من جيبك والكلب بتاعك بصحه جيده بس هو عنده مشكله النفس. تحياتي الجميع مربين الكلاب، قوات الكلاب في مصر والوطن العربي، تحياتي الجميع واشوفكم على خير، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.